السلام عليكم يا الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم معايا واحد صاحبتي، وبلا شك راكم نتوما ولفتوا دابا ندير الفيديوهات في وسط الربيع ووسط الطبيعه. اليوم غيكون فيديو جديد، واخا كنا معولين على شي حاجه اخرى وخرجت لنا شي حاجه اخرى. شكرا للناس اللي كيخليو ليا كومونتيرات زوينين، شكرا للناس اللي داخلين عندي اللي شاف القناه ديالي لاول مره. ما ينسانيش من لي لايك ولا كومونتير، والله يجعل صيد ربي يسهل عليكم كاملين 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 كاملين. معايا واحد الضيفه اليوم خديجه صاحبتي. صراحه كنا معولين على بلان اخر ولكن ما صدقش لينا داكشي اللي كنا بغينا. وخليكم معنا وغيكون واحد الفيديو اليوم زوين مع خديجه. كيكونوا فيديوهات حسري على القناه ديال ام ياسين، ولكن غيكون في شويه ديال التسطيه مع خديجه، راه كنعرفها كدير مفاجآت. انتم شوف حريه ما عرفتش كتخربق توكلنا. انتم ياسين فين ياسين مكسر؟ فرحان ما قداه فرحه. شدت تنقي الخضره. جبت طاجينه خديجه. انتم اليوم قالت كنا باغيين نديروا البطبوط باش ندوزوا الطاجين. حتى خديجه قالت لك لا بغات هذاك الطحين واخا حراش بغات منه مسمنات باش تدوزها تاعي. ايوا حنا كنسمنوا واخا دقيق ماشي ديال المسمن. سمني على قلبك سمني. شوفونا كي غيجي هذا المسمن اللي وبعدا باش كندير ليه السميده كي دايره ديال الذره والنخاله. المهم ماشي مشكل غيجي زوين. شوفوا الفيديو للاخر. حين حاضره في انا. مرحبا. انتم المرأة نهار غليظ هذا مني كاينه سمعوا سي ياسين تا هو فرحان. نمشي مشطه واحد راسي. جبي لي سميتو، جبي لي الطاجين باش نديرو الطاجين جبت لك كلشي. واش نتوما ما تعرفوش تعاونوا؟ لا انا اختي كنعرف ناكل. عرفتك انا اش باغا ديري دابا؟ الا طيبي واري تنصاوب في الخضره. فين وجدت الماء كلشي جيب باش ناخذ الخضره. ها انتوما يا الحباب معانا الموس حتى الاخر وشوفوا الفيديو كي غيطلع. نتمنى من الله يكون شي حاجه زوينه. قطع ها انتوما شوفوا الحداقه. شوف الناس راه كيستفوا في الطويجين. ها انتوما اختي الطويجين كيمستف، راه كتستف وتقول ما ستفت. والاخرى هي فين باركه تقرط في العواد وطيب فيه الخبز. اليوم حنا حادقين معاونين. شدي الخبزه شدي من حدا مقاده مصايبه. ها هي مصايبه مقاده. شوف البطبوط تبارك الله اليوم كيجا. حيت اليوم طيب ديال العقل ماشي البارح، راه زربنا عليه ولكن تا هو طلع زوين. من خديجه سمعتو منك اني انا. شوف البطبوطه تبارك الله كي تنفخات. هذا هو البطبوط اللي طيبنا ديال. المهم راه مخلط فيه، راه فيه اللي كما قلت لكم بالنخاله وهذاك الاخر راه بالفور سميتو اللي انت نحطو هذيك الساعه وتشوفوا كلشي. مرحبا بكم عندنا في هاد الايام ديال الاسبوع في الطبيعه ديال من خديجه. هاد البلاصه ديال هالغلام. مرحبا بكم في الطبيعه ديال هالغلام. شوف البطبوطه تبارك الله كي تنفخات. وشوف خديجه والطاجين. وشوفوا خديجه والطاجين. اليوم الطاجين غيجي لذيذ وبنين. ما شهيتكم الحباب. ورا كلشي من هاد اليدين. شتي كلشي من خديجه وخديجه. راه جوج خديجات ماشي تا وحده. كدير البطبوطه بحال هكاك باش طيب من الجناب. اليوم ما قدناش كانون واحد وحنا درنا واحد اخر حنت عندنا خديجه كمان عند خديجه كرشه كبيره.
المهم الحباب هذا غنصبوا عليه الطاجين. هذا حنت كنطيبوا في الخبز، هانتوما كتشوفوا الخبز اللي كعجنت اللي قلت لكم حيدت منه المسمن. حنت غنطيبوا هذا البطبوط حرش غناكلوا به سميتو المرقه، ماشي انه نطيبوه على حساب شي حاجه، المهم على حساب المرقه. هانتوما كتشوفوا ملي غيكمل بالطياب راه غادي نوريكم كل شيء ان شاء الله باذن الله. تابعوا الفيديو للاخر. بالمسالينا عاده نجلسوا نشربوا كاس اتاي وناكلوا هذوك المسمنات، واخا راه درتهم قلت لكم بالطحين بنخالطو سميتو وبالطحين ديال الذره وداكشي وخامرين. المهم حنا ديبانينا وصافي. المهم الانسان هو اللي ديباني راسو. لها كتنصب فيه. المهم ها هي قادت. طيب هاي انا غنمطي لك هذاك هانتوما. المهم هي اليوم غتصايب لينا خديجه الطاجين اللي نصبات لينا خديجه. الخبز هو كيطيب، طيبت وحيده. اليوم راه تبارك الله كاين البطوط اللي بغى يجي مرحبا بيه. غتولفوا معايا الطاجين والكانون لكن راه هاد الوقت وقت جاني الدخان، هاد الوقت ديال الربيع. اليوم يوم المسمن بالطحين الحرش. نشوفوا كي غيجي. المهم هانتوما شوف شي ناس راش كيديروا. شو راه كاين العوين اليوم، كاين العوين. هانتوما انا كنسمي كاملين حوري. شوفوا الناس شوف. كما جا طاجين قبلوا لي. الا ما دارتوش زين لعدك خليو في لي كومونتي. نخرج الجورنال عافاه. شو انا هما الفا كنطيب طاجين الحباب عاب بوحدي. اليوم محامين عليه بجوجات ومخلي لي انا الطاجين. قال لك اليوم دايرين البطبوط. ما عرفت شحال دايره خديجه من بطبوطه. دايره 5 وكاينين 4 المسمنات وعاد الطاجين. تبارك الله. راه كاين بنادم. ولكن حنا راه ما كنقولوش على حسابنا حنا وصافي، كنقولوا اللي جا مرحبا بيه. زيدوا عنه القيطو عينه في الطاجين خديجه. اليوم راه غيكون واحد الفيديو مريقل تابعوه تنساليو تشوفوا خديجه شنو غدير معنا اليوم. غادي نعاود الربي اسير. قالت لك المعاوده ربي شنو غندير. حنت عارفه ملي تبرك هي تغني الياسين. تلقى خديجه شي ياسين يا الزين ولد حوريه ويا الزين. بلات شويه خير شويه تنجمعوا نديروا الطابله ونغنيو بيها. تابعوا الفيديو للاخر الحباب، راه غيكون فيديو غزال ونتمنى يعجبكم. انا كنقول فيديو غزال ولكن كنتمنى تحكموا نتوما وتقولوا لي شنو اللي كاين نتوما. ها انتم يا الحباب الطاجين كي داير ما شهيتكم فيه. بداو قولوا بسم الله. ها انتم شوفوا الطويجين كي جا ديال خديجه والخبز ديال الطين. والخبز راه كاين فيه جوج الانواع ديال الخبز. المهم هذا وهذا. هذا وكاين هذا. ها هي لاله خديجه. ها في الخبز الداخلي. لاله خديجه بجوج. خديجه ندير في الخبز. مرحبا بكم خديجه. شنو غتقولي للناس انت؟ رحبي بيا بالناس بيهم. مرحبا بهم وزيد القدام. مرحبا ومرحبا والف الف مرحبا. يلا لاله خديجه شي دويسك على الطويجين خديجه. وي هو يلا خديجه. يلا خديجه مرحباتكم. يلا لاله يلا هما غيصايبوا وغنساليو من الطويجين وغاد تقول لكم خديجه النهايه ان شاء الله. وهذه هي الربيعه اللي كانت اليوم. احنا سالينا الحفله. شفتوا الكوانين راه فينا هما. عليكم النهايه ديال الفيديو. يا لاله مسخينه بالجمعيه. مسخينه يا لاله مسخينه بالجمعيه. مسخينه يا لاله وردوا عليا والله سلامه. بالجمعيه
وبسلامة والسلامة سلام بسلامة عليكم. والسلامة بسلامة عليكم ربي هذيك يحفظكم العايبة دورها هكا. بسلامة عليكم ربي يحفظكم باي. بسلامة عليكم ربي الى الفيديو يحفظكم المقبل ان شاء ان شاء الله الله باذن الله. ترقبوا الفيديو المقبل ان شاء الله باذن الله. مع أنا جدد من غير الكاميرات. لا شوفوا يا ولدي وقولوا لي كيف بان لكم يا ياسين ياسين ويا مرضي الوالدين ويا ولدي ياسين ولد ماما ياسين. السلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله باذن الله يا رب.